السلام عليكم. بون، مرحبا بكم عند الكترونيك هاي بليده مونبونسي لوكيشن. هذه القطعه تاع جانكر جديده فيها بزاف بروبليم تاع سيركوي ديكوباج، والمشكل المشكل تاعها هو بزاف هذا سيركوي اللي هو سيركوي ديكوباج تاع لاكارت هذه. الحمد لله نسيركوياولك يعني راهو عندي ديسبوني في المحل تاعنا. الحمد لله. الحمد لله كان فيها بروبليم، بدنا لي كاباسيتور وسيركوي والفاريستور توجور، والحمد لله. وبدلنا البريدج دايود، وان شاء الله جربناها واشتغلت الحمد لله. عليك بسم الله، هاي شغاله. هاي تمشي ما شاء الله الحمد لله. الحمد لله بعد ما بدلنا اي سي هاي تمشي. هاي الكارت فيزيت تاعنا. كاش حاجه مرحبا بكم والسلام عليكم.